السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الشباب؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. طبعا هاد أول فيديو إلي بنزله بصوتي. رح صير ننزل مقطعين بالأسبوع إن شاء الله. نحل فيهم مشاكل اللي عم تواجهها اللاعبين ونصايح بشكل عام. اليوم إن شاء الله رح نحل مشكلة ضياع الإيم، وكيف تقدر تشيل خصمك بسهولة، يعني بحيث قد ما فيك تخلي الطلق يكون على اللاعب أو هيت شوت. تمام. فعنا أول نقطة واللي هي تقريبا 50% آه، من اللعب، يلي هي زر الحركة. هاد هاد شباب، في شباب تلاقيه حاطه تحت، تمام، ومصغره، تلاقيه عامله هيك مثلا ومصغره تحت. بيقلك ليش؟ بيقلك يعني أسرع لي، صار فيني أتحرك بسرعة. هذا الشي طبعا غلط. شوفوا كيف، هذا الشي غلط. طب ماشي، كيف بده يرجع لورا؟ ليك شلون حركته لورا؟ شفتوا كيف؟ هذا الشي غلط. هاد الزر كتير مهم للفايت. قبل الحساسية لازم نظبط زر الحركة وحساسيته لهاد الزر. تمام. تمام. اللي رح نعمله، انا حاطه يعني بحيث لا يكون كتير عالي ولا كتير واطي، ورافعه يعني بين التسعين والمية. ما في مشكلة، 91 92. انا بتذكر كنت حاطه 91 او 92. تمام. هيك صار فيك تتحرك احسن. بدك ترجع لورا، بدك تقرب لقدام، اضبط لك. تمام. تاني شغلة، حساسية زر الحركة، عفوا، زر الحركة دائما 100. يلي بيقلك 80 واللي بيقلك حطه 75، هذا كلام فاضي. 100 تصير حركته سلسة. ها، شايفين؟ هاي أول شغلة وأهم شغلة. تمام. ننتقل على النقطة الثانية. مشان الحساسية اخواتي، الحساسية في نوعين للحساسية: النوع السريع اللي نفس عندي، تمام، والنوع الثاني البطيء اللي بيهتم اكتر، يكون دقته اكتر على اللاعب. هلا انا بلعب من زمان، أه فعندي انا حتى اصلا يعني الاصبع، لما اكون مثلا عم فايت شخص، الاصبع هذا كلياته ما بستخدمه بالفايت. يعني انا معتمد 100% على الجيروسكوب. حالات نادرة جدا لحتى أحرك إصبعي. فعندي الحساسية أنا مختارها السريعة، اللي هي يعني بحاول قد ما فيني استخدم بس الجهاز وركز على الراس مثل هلا هيك. تمام. كيف بدك تظبطها؟ دخلنا على الإعدادات، الحساسية. تمام. هلا هاي العدسة، هلا هون عندك أول شغلة، أول خيار عندك إياه هو بدون منظار التي بي بي. هاد مسؤول عن حركة اللاعب. تمام. تحط اصبعك تحرك اللاعب هيك، هذا المسؤول عنه. هلا انا عندي اياه سريع لاني ما بستخدمه بالفايت، فحاطه عندي 160. ليش؟ مشان دير مثلا على الجهة اليمين بعدين على الجهة اليسار بسرعة. يعني مثلا كنت هيك فجأة درت هيك بسرعة بدير. عرفت؟ انا حاطه عالي، بس وقت الفايت انا ما بستخدمه كله. اه، هذا على الجيروسكوب، ما بستخدم اصبعي ابدا. هاي اول شغلة. تمام. فهي انت بتنقص بتزود على حلق على حسب طلبك انت. نقصته، هلا مثلا انا رح نقصه. تمام. خلي مثلا هاي 54. هلا هيك صار عندي اللاعب بطيء. شوف، يعني مثلا ها، شايف هيك صار كتير بطيء. انا ما بستفاد منه. يعني انا كنت مزوده بس مشان اكشف يمين يسار، اما بوقت الفايت انا ما بستعمله. انت الاحسن لك تخليه بين الستين لثمانين. اذا بتستخدم اصبعك بالفايت فهو رح يفيدك كثير. انا ما بتفيدني ابدا يعني، فبرجع برفعه للمية و 160.
تمام. اللي جنبها هي بدون منظار الاف بي بي، هي نفسها بس لما تكون حاطط الشخص الاول. هذا الفرق بينات الاثنين، في ناس ما بتعرف شو الفرق بيناتهم، هذا هو الفرق. تمام، خلصنا من هي. نقطة الاستهداف الحمراء اللي هي تاني خيار هي الريد دوت هاد. تمام شباب، فهذا الريد دوت كيف رح تظبطه؟ فتحت سكوب، تمام، لازم يضل ثابت على الشخص، على الراس. طيب كيف تساويها؟ دخلنا الاعدادات الحساسية، نقطة الاستهداف الحمراء هي. هلا انا حاطة 138 عدسة طبعا، مو جيروسكوب. الجيروسكوب عندي اياها فل، كله عندي فل الا الثمانية والستة. أه. نقطة استهداف الحمراء تمام، حاطينها نحن هلا 138. رح احكي لكم عندي انا هون مشان الحساسية يبين معكم الفرق. مثلا هلا انا حاطه 400، تمام، رح نزله مثلا 80. شوفوا شو رح يصير. اول شغلة بطيء ليرتفع، ثاني شغلة قد ما عم حرك الجهاز ما عم استفاد، ما عم يثبت الايم على الراس. شوفوا شايفين كيف؟ برجع برفعه. هلا فيني انا مو ضروري احطه 400، فيني مثلا احطه 300 ويكون ثابت معي على الجيروسكوب طبعا. هي 300، تمام. بس انا ليش حاطه 400؟ حاطه 400 مشان السرعة. مثلا كنت هون بسرعة يصير هون، بسرعة افتل لهون، بسرعة افتل هيك، عرفت كيف؟ لهيك انا حاطه 400 وما بفرق معي عن بعيد او عن قريب. م. يعني الايم ثابت عندي. رح احكي لكم شغلة. هلا انا عندي الأ دي اس هي قافلها، اذا حطيت لها تفعيل. شو الفرق بين الأ دي اس وبين حساسية الكاميرا؟ حساسية الأ دي اس هي انك لما تفتح مثلا ايمك، تمام، فتحنا الايم. الأ دي اس انك لما تقوس كيف تكون حركة الايم عندك يعني. تمام. حساسية الكاميرا يلي هدول اللي فوق، حساسية الكاميرا بس لما تفتح ايم، تفتح سكوب مثلا، تمام. هي حساسية الكاميرا. الأ دي اس لما تقوس، بس تقوس، هاي بتكون أ دي اس، تمام. في بعض ناس يعني بتحب تشتغل الأ دي اس لحال والكاميرا اللي فوق لحال. انا ما بحب الصراحة، انا هذا بحط له تعطيل، تمام. يعني بضل على نفس الاعدادات اللي فوق هي نفسها تحت. فهمت علي؟ السكوب مثلا 2 ولا 3. هلا حتى عندي اذا انتم ملاحظين الأربعة والستة عندي كتير عالي، بس انا عندي اياه ثابت. شوفوا كيف. هلا هي مثلا سكوب 4 ثابت. سكوب 6 بعرف كلكم مستغرب. هاي سكوب 6 ولكني رافعه للأخير، وإذا بتسطح بيكون أسفت. طبعا الجيروسكوب أحسن من إنك تحرك إصبعك بوقت الإيم. أنا بنصحكم تفعلوا الجيروسكوب اللي مو مفعل جيروسكوب وتتعودوا عليه. أنا أول ما فعلته يعني كان جدا صعب بالنسبة إلي، بس يوم ورا يوم تعودت عليه، وصرت لما طفي الجيروسكوب ما عارف ألعب. خلص تعودت عليه، وكانت حساسيتي جدا بطيئة وصرت شوي شوي سرع فيها. باقي السكوبات يعني على نفس الترتيب. أه مثلا كنت حاطه مثلا سكوب 4، مثلا كنت حاطه 100. عفوا، هاي سكوب 4 حاطه 100. مثلا، تمام. بترفع 5 5، ما بتكون مثلا 100 بترفعه مثلا 300 أو ترفعه 150. كنت 100 ارفعه لل105، ارفعه
ما عجبك ارفعه ل110، ما عجبك بترفعه اكتر وهيك. أه مشان التدريب، هلا هون رح تحس حالك أه صرت اسطورة. التدريب الافضل انك انت مثلا زبطت اعداداتك لقيتهم تمام، حساسيتك لقيتها حلوة، تدخل على الساحة، تدريب الساحة، وتجرب هنيك، لأنه هنيك الشخص رح يكون عم يتحرك ويفرق معك. تمام. دخلت الساحة لقيت مثلا عندك الريد دوت مثلا بطيء، بتدخل بتسرعه شوي بتلعب جيم تاني بتشوفه كيف صار تمام أحسن. سكوب 3 بتجرب عليه، سكوب الأربعة بتجرب التي دي ام لحتى تلاقي خلص صار تمام. الحساسية الكاميرا لما تكون واقف بدك تفايت مع شخص مثلا، تضل تجرب وتدخل ساحة تنقص شوي تزيد شوي لحتى تلاقي حالك خلص صرت تمام. أه للناس اللي بتلعب بالإصبع والجيروسكوب، الأفضل تخلوا الجيروسكوب ل... بدون منظار، تخلوا الجيروسكوب الأفضل يعني من 200 لل250. مثلا خليه 222 مثلا. يعني هلا هيك شوفوا عندي كيف صار. ما عاد في هالرجة القوية عندي بالايباد، بس لازم شو اعتمد على اصبعي. بصير شو الايم اثبت عندكم، بصير الايم اثبت على الشخص. من 200 لل250 هذا افضل حل. طبعا انا ماني متعود عليها، يعني اللي شاف اني ما عم جيب هيت شوت كتير، انا ماني متعود على هاي الحساسية، انا متعود على السريعة. تمام شوفوا هذا متعود عليه. أه وبس. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الشرح. ايوه. وبس ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الشرح. وهيك يا ابطال انتوا حتصيروا تعرفوا كيف تظبطوا الحساسية لحالكم. ما تاخدوا حساسية من حدا وتحطوها عندكم وتجربوها تشوفوها. تشوفوا مثلا لاعب لعبه حلو تاخدوا حساسيته وتحطوها عندكم. هيك ما بيمشي الحال. يعني في مثلا شخص بيلعب ايباد، شخص بيلعب موبايل، ما بتزبط عليك. كل موبايل حسب حجمه، حسب وزنه، حسب يعني فيك اكتر من شغلة تعتمد عليها الحساسية. فانت لازم حساسيتك تظبطها لحالك. آه، مهم انت تفهم كل زر وكل خيار شو بيعمل عندك. مثلا دخلنا هون كل خيار لشو. تمام. وانت تظبطها لحالك. لا تاخد من حدا حساسية او كود او هي، لا تاخد من حدا. انت اشتغل على حالك وسويها لحالك، وبدك فترة تتعود عليها. مثلا كل يوم ضرب لك ساعة ساعتين كل يوم على اسبوع. طبعا بعد ما تسوي حساسيتك وتلاقيها انه خلص هي صارت انه تمام بالنسبة لك وصارت ممتازة، خلال اسبوع بتتعود عليها، وان شاء الله بعدها رح يصير لعبك كتير حلو وايمك ثابت. أه واي اسئلة او اي استفسارات ان شاء الله انا موجود يعني بالتعليقات فورا برد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.